هيك كان عيد ميلادي. خلونا نشوف كيف جهزنا لعيد ميلادي. شيف سمهر، شيخ الشباب، كيفك؟ مشتاق لك حبيب القلب. اليوم شو عنا؟ شو مجهزين؟ اليوم رح اعمل لك فخاره الله، لحمه على طريقه تركيه. دلال. شو عنا كمان؟ عندي برياني. حلو. برياني بطريقتنا الخاصه. برياني يعني عطى في طبق هندي اليوم على الطاوله. في طبق هندي الله. بس على طريقتنا. معلم انا لبست كفوفي واجيتك. هي قشرنا الجزرة. شو نقشر السبطاطا؟ هات لك ها. معلم بعد ما نقشر كل هالشغلات لوين بدنا نروح؟ نروح على مرحله التقطيع. ايوه بعد التقطيع نروح على مرحله اللحمه. هي اهم مرحلة عندي اياها انا. هي ما تقشر بالقشارة، بدها سكين. ذكرنا حمص لك البذرات. والله البذرات ايه على نهاية السهرة بعد ما ناكل. يا عيني ليك انا اكلت نصها بس يعني ماشي الحال. انا متعود كيف بقسمها بالنص البصلة بعدين بقشرها. شايفين؟ وصراحه ما في فرق. والله ما في فرق ابدا. ليه؟ نجي للفليفله. ايه مو صار دورك؟ والله صار دوري. هات لك هون الفليفله لحد حسب الرغبه يعني. يعني بنحط لنا شي قرنين بقلبها. اكيد لا قرن، عرفت؟ بيعطيها حدودية خفيفة هيك. ايه خفيفه، بده اكثر على حسب الزبون شو بحب، نحن بنكتر عادي. يا عيني انا كم قرن فلفل بتحط لي؟ انت 7. اوه لا اليوم اكلنا. انا بعرف هذا البزر وهذا الخطي اللي جوا هو الحاد. مزبوط. مزبوط. هلا اذا بدك كمان ما تخلي الفلفله حده بتقسمها من هون وبتكب هي اللي جوا لا، كلها. ما بتكبها، بتحط في قلبها ملح، ما بتعود حده كثير. هي معلومة يا جماعة. طيب شو الفرق بين الفخارة على الطريقة التركية والفخارة على طريقتنا والفخارة اللي على طريقتكم؟ هلا كل اختلاف ثقافات بس. بهارات. وبهارات. بهارات يعني فينا نقول الملعب الرئيسي هي البهارات. البهارات. هلا بنلم كل شيء بقى نحطه جوا. خلطهم يلا. مع البهارات والملح. اوه نعزهم بالفخاره مع اللحم. شايفين لي يا جماعة الالوان ما احلاها هون. تعال شوف لي المنظر. خلاص الوان. انا معلم عندي كيس اسود، كل ما بجيب ظرف بهارات بحطه بقلبه. فما صاروا 7 بهارات، صاروا 15 بهارات. شو بيطلع معك؟ في سماء وفي حمض شغال. شايف كأنه نسينا المكون الرئيسي. عم اقول لك اللحمة هي يا عيني. موزات. شايف هي بشكل عام تجي موزات تعملوها انتم؟ هلا في امكانه الزبون يختار موزات، بامكانه يختار ريش، بامكانه يختار من رقبه. حلو. معناتها هي حسب الطلب هي حسب بتجي. الطلب نعمل له اياه. وهلا صار وقت نحطهم بالفخارة. هي اللحمة انتم بتسلقوها نص سلقة قبل ما تفوت بالفخارة؟ ايه. حلو. او مثلا ريش مشويه بعدين بننزلها. كل شيء له طريقته. كل شيء له طريقه. تعال شوف لي هالمنظر. والله لوحة. شوف لي هالفخارة. هلا شوف شو عنا. هلا ما ضل عندنا شيء. لكن المرحله اللي بعدها مرحله سريه، ما فينا نصورها يعني. ما فينا نصورها. هذا سر ابو سمهر يا جماعة. شامم ريحة برياني بالموضوع. هلا بدنا نطبق البرياني. يا شوف لي هالمنظر. هاي اللحمه. هي اهم مرحلة انا بالنسبة لي. هلا البرياني بدون البصل المقلي ما اسمه برياني. الله هلا بنحط البصل المقلي لكان. هلا بنحط البصل. يا عيني. هي طريقه ترتيب. ايه هي كأنه هيك طبقات بقى البرياني. شايف ايمت نلون؟ هاي الزعفران. يا على عيني. والله لا هيك لا. هيك لازم نصبه لحتى يبين تماما الزعفران. يعني انا تركت الزعفران كلهم جوا ما هيك؟ الله. اوه يا اخي بيلون بالزعفران غير. يا جماعه شايفين هذا التلوين انا لونته لاني انا يعني باساسي بحس حالي رسام. شو رايك شيف؟ ايه رسام واضح.
يا جماعة صار عمري 29 سنة وبهالمناسبة العظيمة قرروا الشباب يعزموني بمطعم أبو سمهر لأنه للأمانة إحنا مو من جماعة الكيك، إذا ما كان في على الطاولة زفر ما اسمه عيد ميلاد. هلا قبل ما آكل خليني أقول لكم شو عندي. عندنا هون لحمة بالفخارة بالموزات وبالكراديش، والله شي على عيني. أما هون بيجي عندنا بقى البرياني، وشايفين 29 تبعي راحت بالمكسرات يا جماعة. هاي الفخارة بقى هي برغل بحمص وجاي معها دبابيس، شي دلال للأمانة، هذا اسمه عيد ميلاد. شو شيف بدك تدللني اليوم؟ على عيني، تكرم عينك. مباشر باللحمة؟ باشا. يا شو هالخضرة هي؟ شو الألوان هي؟ رايحة نيفا. والله نيفا. يا عيني دور يا اللحمة أنا بدي أسكب لك إياها بإيدي. ايه تعال تعال شوف لي اللحمة. الله، شايفين يا جماعة شلون رايحة؟ رايحة نيف. إيه شو اللحمة هي؟ دور البرغل حمص. يا عيني اخي البرغل بالحمص بالفخارة حكي تاني. أكثر من هيك ما حنحكي لأنه صار لازم آكل بقى. بنباشر أول شغلة يا جماعة باللحمة، لأنه اللحمة هي قبل الكل. تعال شوف لي أنا بحب أعمل هالحركات. شوف لي شلون رايحة خيوط. هلا شو يا جماعة بنمسكها هيك وبنلكها بالصوص تبعها. الله شو ها؟ والله شيء يعني مستحيل ينوصف الا اذا بدك تاكل. خلينا نلحق باللقمه الثانيه على السريع. يا جماعه سمعانين بالادمان؟ هذا هو الطبق، هذا تبع الادمان. بس خلينا نلكها هيك. هلا بقى دور مباشر بالبرغل بحمص. لا طول بالك، برغل بحمص بده زيت خريج. نمسك هيك، هي من الاساسيات. تاخذ لي لقمه هيك. اوه على السريع. معلم شو بدي احكي لك، غرام والله غرام وادمان. الزيت خريج جاب النكهه تماما. هذا معمول بالفخاره، يعني ما انه بنعمل متطجر حاط لك اياه بالفخاره، لا هذا بنعمل بالفخاره. انا برايي صار لازم بقى نفوت بالبرياني. انت بدك تدللني اليوم، ما انت حالف تدللني اليوم. براسي. خليني بعد لك شوي. خيو البرياني. هذا مين بنباشر فيه؟ من تحت. من تحت من تحت. خيره بالاسفل. خيره بالاسفل. يلا لا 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 هدي هدي هدي. لؤي تعال شوف تعال شوف تعال شوف لي هالمنظر. ولي شو هذا شايف شو هذا؟ شايف انت شلون رايحه اللحمه يا جماعه؟ شايفين هيك هيك. اوه هذا اللي عصرته اللومي معناتها اللقمه هلا كيف. الله، بما انه منسف البرياني فهيك رح يكون طريقة والله. الاكل تبعته. والله انا اول مره باكلها. يلا والله على عيني. ان شاء الله كل عام وانت بألف خير. وانت بألف خير. انا حاكل والله بالمعلقه لاني ماني متعود يا جماعه اكل بايدي. شوف لي المنظر شوف لي. الله. طبعا يا جماعه في ملاحظه كثير مهمه، انه هدول الفخارات ان كانت اللحمه او كانت فخاره البرغل بحمص، في بجاج وفي بلحمه، حتى البرياني هدول طواصي، يعني انت بدي له قبل بساعتين وبيكون طلبك جاهز. وهيك كان عيد ميلادي مع مطعم ابو سمهر. لا تنسوا تتاجوا لرفقاتكم، خلوهم يعملوا لكم عيد ميلاد متسم. هلا صار وقت اني لكم سيو يا قوم.